السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور، مساء الورود. وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. مرحبا بكم في قناتكم. الفيديو تاع نهار اليوم كنادر قطيفة قمة الأناقة والروعة، موديلات متنوعة، موديلات تقدروا تلبسوهم حتى في أعراسكم ومناسباتكم. بدون إطالة نبدأ لكم بأول موديل بهذا ال caftan اللي جاي بطرز الميكرو وبالقطيفة royale. نمر للموديل الثاني، هاد القندورة أيضا بطرز الميكرو وبالقطيفة glacé. أما هاد القندورة حاجة في ال simple بالقطيفة royale. أيضا هاد الموديل بالقطيفة royale، موديل روعة. اما هاد الموديل حبيباتي، هاد الموديل للمناسبات والاعراس، جاي حاجة chargée كما راكم تشوفوا في الصدر وفي les manches. هاد الموديل فيه بزاف les couleurs وجاي بالقطيفه الجنوا. اما هذا الموديل ايضا للاعراس كما راكم تشوفوا، موديل تحفة بهذه القطيفه الروعة، قطيفة المعدسة وجاية بالقطيفه glacé كما راكم تشوفوا من تحت وفي les manches، وفيها بزاف les couleurs، كامل les couleurs تاعها روعه. اما هاد الموديل، هاد القندوره حاجة في ال simple بالقطيفه royale. ونمر لهاد الموديل اللي جاي بالقطيفه glacé وبال tulle بالحجره في الصدر وفي ال manches. اما هاد القندوره هادي جاية بالقطيفه الهواء بالحجره كما راكم تشوفوا الصدر تاعها جاي ب les pierres. اما اخر قندوره معنا هادي اللي جاية col bâton، موديل للمناسبات بقطيفه الهواء. وبهاد القندوره وصلت الى نهاية هاد الفيديو. ما بقى لنا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديو اخر مع موديلات اخرى. سلامي لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.